ماكو بالشيعة 5000، مو 5000، 500 على الأقل، 500 خوش اوادم. ماكو 500 من الشيعة، ماكو مبدئيين. ما يعقل، ما يعقل. من تقرأ تاريخ الشيعة تلقى الشيعة تتبع قياداتها، أما تغدر بقياداتها ماكو. أتحداك تلقى أتباع الشيعة غدرت بأئمتها أو قياداتها. أولاد أئمة غير معصومين تبعوهم، زيد بن علي مو معصوم، محمد بن نفس الزكية أو يحيى مو معصومين. ثورات الحسنيين تبعتهم الشيعة لكونهم يتصلون بالنسب الشريف، وتبعتهم وضحت من أجلهم. لا تضحي من أجل الإمام الحسين، هذا أمر لا يعقل حقيقة. فماكو من 18500 على أقل تقدير. هسه ما نريد ال 18000، نريد 500. ماكو شيعة هاي؟ زين، اتعاب علي بن ابي طالب واتعاب الدنيا كلها ماكو. النخع وهمدان، لو كنت بوابا على باب جنة لقلت لهمدان ادخلي بسلامي. زين، رحمة الله عليه هاني بن عروة، هاني إذا ركب ركب ب30,000. هذول 30 كلها شيعة، هذا هو هاني وأبوه شيعة هذول. زين، دول ما بيهم 500، 500 ماكو بال 30,000، ما يعقل، مستحيل. زين، وعلى فرضا تنزلنا وقلنا أن هؤلاء.